فشرت مرق لها اياها؟ لا والله ما بكي شيء، قوية. أنا بحب البنت الفهيمة والشاطرة. ايه وأنا هيك بدي أكون. ما قلتي لي، أنت مين سماكي فاطمة؟ أبي سماني فاطمة على اسم ستي الله يرحمها. الله يرحمها، نغيره؟ نقدر؟ طبعا نقدر، نقدر نساوي اللي بدنا اياه، إذا كنا بدنا نساويه عن جد. فيكي تنصرفي. شو وضعها هاي؟ برأيك موضوعها مستاهل؟ بصراحة فاطمة كتير هجومية واندفاعية، يعني بتتصرف بدون ما تفكر، عكس بدرية. بدرية انهزامية، مثل شو بدي أقول لك؟ يعني بتمشي الحيط الحيط بتقول يا رب الستر، فشو رأيك أنت؟ ما بتنفعني. يلا روحي جهزي البنات، قربت يوم من توصل. يلا.